صباح الخير شباب، يعطيكم العافية. ان شاء الله طلعة جديدة اليوم. طلعت قبليها طلعة بس يعني ما كانتش كتير موفقة صراحة، فان شاء الله اليوم يا رب هيك يكون في شغل، في اكشن يا رب. في هوا الجو بس بنجرب وان شاء الله خير. يلا we'll keep you updated guys. بلش بسم الله على هذا ال swing. في واحد هون صايد ما شاء الله، بس مش عارف شو هاي، كان عاد ولا شو اللي صايدها، شكلها كبيرة ما شاء الله. نبلش شوي هون نشوف كيف الوضع، بعدين نغير. مش مبين في اشي تحت، بس نشوف كيف نروح ل بعيد. 5 متر. يلا بسم الله نشوف. هاي شو اسمه، انا شفت الجو في هواء، بس صراحة ما توقعتش هيك يكون، يعني ان شاء الله يهدى، ان شاء الله يهدى. Anyway نغير مكان نشوف كيف شباب، نغير نخليها نغير مكان. بدي اغير ال jig، بدي احط الزهري الفضي. This one. خليني اجهز التنكستون كمان. هذا افضل. Anyway مش شايف في كتير سمك، بدنا نغير نروح لقدام شوي. والله يا شباب ما في كثير، جربت، هلا رجعت لل trolling. هنشوف، بدي اروح شوي لجوا هون، هاي اخر منطقة خلص. بركة جربت طلعت سمك صغير او live bait ونزلته، لانه على الجقات ما في ولا اشي. ان شاء الله يا رب هلا ربنا يرزقنا باشي، الهوا يخف يا ريت. اخ اخ. هاي اول صيد يا شباب، اخيرا شي ضرب. سبحان الله، صغير حسست كأنه يعني at least شفنا سمك اليوم. يا رب. ماكو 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 شيء. اخ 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 اخ. شوف يا مغيث. يلا بسم الله. كذا اشي همور. هيك نمشي بسرعة. يلا بسم الله. بدي احط اشي اصفر. البحر. شوف الفرق. استنى نطلع كمان واحد اثنين. هذا سمك بنزله، نجرب نشوف كذا. شباب ما حدا يعمل هيك، هذا جنون بقر. لأن في زاوية هيك تفوت عليها تكون رواق إن شاء الله. نجرب عندها وخلص. نجرب هون يا شباب. هاي آلية، هاي آلية ولا شو؟ آلية. شايفينه حجر. آلية مصيبة. اوب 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 اوب، عالطاير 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 يا معلم. تعال وزن وزن. توكل على الله، توكل على الله. تعال تعال. ما شاء الله. بس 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 فوق. ايوه هاي على الطاير. طيب هدي اعصابك شوي بس، relax relax relax. هاي اخيرا صار في اكشن. وين هذا؟ بس اهدي. ايوه ايوه، شوف هذا هاي كويسة. يلا روح. مليان سمك ما شاء الله هون. ايوه عادي. بسم الله بسم الله. ظل يضرب. ها هيها. في هامورة، مليان هامور، هامورة هامورة هامورة. يلا روح. شباب شباب رجعت لكم. هون في دربكة وفي سمك عم بنط وما بعرف شو، فمركب ال popper وبدي اروح لهناك اشوف كيف الوضع. شكله في اكشن هناك. يا رب. يلا مليان سمك صغير، مليان سمك صغير، مليان معبى سمك صغير تحت. اذا شايفين مش عارف اذا مبين، سردين صغير ان شاء الله يا رب. وفي هيك سمك عم بنط قاعد، تبارك الله. ايش ضرب عليه؟ بعرف نجرب. كان عم بنط. طيب خليني بركدن اخر رمية هيك نشوف. بسم الله يا رب. كده حطيت هذا. بسم الله يا شباب، هاي اول ضربة. اها تعال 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 خذ ال live bait. لا جشة جشة، خرج live bait. يلا جشة. ها Perfect. تعال الله بيعينك، يلا. يلا عشان تطلع لنا كنعد. يا شباب اعطيها لأسامة هلا يعمل trolling. ننزلها شوي وانا اشتغل على ال casting. اخ بسم الله نجرب، بسم الله بسم الله. بارك الله، طلع معنا شيء على ال casting. جو ما شاء الله رائع رائع. رجع ننزل شباب، حطيناها على أسامة، إن شاء الله يا رب الله هيك يرزقه سمكة كبيرة ويرزقنا هلا بإشي مرتب. بدي ارجع لهناك صراحة، هناك في حركات حركات يعني. خلينا نرجع هون. ما اكو ما اكو ما اكو. يلا نرجع هناك. مسكت يا شباب. يا حرام، ليش هيك بابا ليش؟ شو هذا؟ كيف فايت فيك؟ يا هلا يا هلا يا هلا نونو. شباب بسم الله. بسم الله. والله راحت ما تمسك، راحت ما تمسك. بسم الله. يلا ولك. ايوه هاي هي، شكلها نفس الاشي، جشة. هنا فايتة غريب. بسم الله. هاي هاي شو اسمه؟ يوحرة يوحرة. يا ما شاء الله الحجم، ما شاء الله الحجم، ما شاء الله ما شاء الله الحجم. هاي بس شو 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 رايكم شباب ناخدها؟ والله في ناس بتحبها، انا صراحة ما ولا مرة مجربها، عشان هيك سوف اتخلص منها واخليها ترجع. بس ولك والله كبيرة ما شاء الله. هاي ما بده يستوعب هذا. خلص اهدى اهدى، بدي اطلق سراحك. يلا روح. ما شاء الله بغل. ما شاء الله ما شاء الله. يا سلام، شنو هذا؟ همورة. تعال تعال، لا تخافي لا تخافي، مع عمو سامر بترجعي. Don't worry. شاء الله تكون طالعة شباب عندكم. وها يلا كالوبس. ايوه انا عشان هيك بحبش اطلع بالماكينة، لانه خلص بعرفش. رجعت شوي لورا شلون. شوف بارك الله. ها ها شكله همرانز ولا شو هذا؟ ها يمكن همرانز، لا مش همران، هاي جشة، جشة حلوة. ايوه والله يا ريتني شاطر بهاي قصص ال live bait. شوف تعال تعال، ما شاء الله اللون الحلو. يا حجم كبير. okay بس هدول ها هي مليان تحت هون، كله صغير. Welcome back، welcome back شعرون، شعرون زختورز. ولك انت يلا. بحاولوا يضربوه بس يفلت. يلا ايوه يا شباب اخيرا. اوه صديقي هذا لازم اشوفه كل مرة. شوف ما شاء الله، هون هون هون، شوف الالوان ما شاء الله. مستر فراولة. يلا روح، كثير قربنا. ها اوه حبيبنا النيسر، حبيب الشعب، حبيب الشعب. ايوه اهدى اهدى بس لك اخ. اها يلا روح، وسخت لي البلوزة الله يسامحك، والماكينة كمان مش ما خليتش.